السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مش هنطول عليكم زي ما عودناكم، تقرير بسيط جدا فيه مجمل الموضوع أو المشكلة اللي احنا عايزين نتكلم فيها. النهاردة تحديدا هنتكلم على سوق الأربعاء. سوق الأربعاء ده موجود في مدينة اسمها مدينة سرسليان. مدينة سرسليان بيجي لها في السوق ده عدد كبير جدا من البلاد المجاورة، من التجار اللي نازلين يبيعوا خضار، يبيعوا كده يبيعوا كده. ده كل ما في الموضوع. كان السوق ده موجود في الشوارع العمومية بشكل عشوائي بين البيوت. هنا كان عامل مشكلة كبيرة جدا. جم السادة الأفاضل من حوالي أكتر من 10 سنوات قال لك هنعمل سوق حضاري، وبالفعل تم عمل سوق حضاري، محلات بالحديد والصاج. حتى الناس اعترضت في هذه الفترة وقال لك صاج ازاي وحديد وكهرباء، لو سلك لمس يكهرب المحلات دي كلها. قال لك لا، دي معمولة دراسة جدوى واعتقد مش هيحصل اي مشاكل من دي نهائي. المهم قال لك القرعة هتتم والمحلات هتتوزع على التجار. كل 2 شباب، كل شاب قال لك هبدأ مشروعي في السوق ده، وبدأ اللي يعمل قرض واللي يجيب قرشين. دخلنا في منصة أو موضوع تاني خالص. إيه الموضوع ده؟ قال لك عليك وعلى الحجرة بتاعت السعودية والإمارات والكويت. حجرة موجودة في رئاسة المدينة، الموظفين مسميينها كده. يعني اروح اسال على موظف هناك يقول لي هتلاقيه في حجرة السعودية. اسال مرة تانية على موظف اخر يقول لي هتلاقيه في حجرة الكويت. ايه حجرة السعودية وحجرة الكويت وحجرة الامارات ديت؟ ده موضوع تاني خالص. موجود عبارة عن رحمة الله عليهم مطرح مراحهم، ربنا لا يرجعهم تاني. فن الإدارة الهندسية كان مجموعة كده من الفنيين كانوا بيبدأوا اللي يمشي في الشارع يحاول يرمي جتته على واحدة هجالة، واحدة صاحبة عيال، واحدة لها ظروف خاصة. أهم حاجة ياخد اللفة كده يرجع بموضوع تاني خالص. الناس دي بدأت تلعب على الشباب، على التجار، على كده. انا قدامي حد كده هخليه هلغيه يديك المحل اللي على الناصية. بدأوا يلعبهم بالناس في الموضوع ده، وعملوا عملوا موضوع كبير قوي من وراء الناس الغلابة دول. نيجي الناس عملوا القرعة، واللي خد محل واللي ما خدش محل، موضوع كده. وفي النهاية انقل يا عمي السوق هنا. لم نتمكن من نقل السوق هنا، بل ودوه في حتة تانية خالص. الناس حست ان هي بتجيب الحاجة يا ياكلوها يا يبيعوها لنفسهم. اتخرب بيوت الناس دي لحين انهجر السوق ده، واصبح الان عبارة عن مظلات كده موجودة كجراج لاهالي المنطقة العربياتهم. والموضوع التاني بقى مهجور وما فيش سوق، واللي عجبه حتة صاجة خدها، واللي عجبه حتة حديدة خدها. ما بقاش فيه سوق. والمال العام اللي اتصرف على السوق ده فين؟ الله أعلم. حد اتحاسب؟ الله أعلم. الموضوع كان معمول عشوائي ولا بدراسة جدوى؟ أيضا الله أعلم. المهم النهارده قال لك هنعمل سوق حضاري. دوكا كان حضاري، قال لك هنعمل سوق نموذجي. يعني الاسم هو بس مش عارف ايه الفرق بين حضاري ونموذجي. المهم بدل ما تحدث في السوق ده قال لك هنعمله جوه شويه في مكان تاني خالص. اوكي، نفس الحديد نفس القوايم، وعملوا يافطة كبيرة قوي كده، السوق الحضاري بمدينة سرسليان. أنا بحييكم. السوق اتعمل بقاله فترة طويلة جدا، ما اشتغلش ليه؟
ما نقلتوش التجار فيه ليه؟ سايبينه لما يرجع بنفس ما تم للسوق الآخر يتم على السوق ده؟ يعني الإمكانيات والصرف المهول اللي احنا شفناه قدام عينينا على السوق ده، عملتوا السوق ومش عايزين تشغلوه ليه؟ هو ده الموضوع. في حاجة غلط. نشدت رئيس المدينة اللي قبل السابق، قال لي هنشغله الأسبوع الجاي. الآخر نفس النظام. نشدت كل رؤساء المدن، والنهارده بناشد الرئيس الحالي يا مجدي بيك، بعد إذن حضرتك السوق ده هيشتغل إمتى؟ طب أقول لحضرتك على حكاية حصلت قدام عينيا. السوق اللي موجود حاليا دلوقتي زي ما حضراتكم شايفين كده أمامكم، ده مشهد أنا مصوره بنفسي من السوق وزحمة الناس اللي موجودة. في عز المشهد اللي حضراتكم شايفينه ده، راجل عنده غيبوبة سكر وكانت الناس بتجري عشان تسعفه، ولا عربية قدرت تخش جوه لحد بيته عشان تسعفه. ايه اللي حصل؟ الراجل على ما ودوه المستشفى وحاولوا يلحقوه كان الراجل مات. وكنت هصور المشهد ده بس لقيت اهله يعني زعلوا ان انا هصور، رحت جاي ايه؟ ما رضيتش اصور. تخيلوا او تخيل يا حضرة المسؤول لو انت ببيتك، حدش كبير على المرض، يا حضرة المسؤول لو انت اللي عندك نوبة السكر دي ومفيش عربية هتدخل تلحقك او تنقذك او يحاولوا ينقذوك يودوك لأقرب مستشفى، وبينك وبين الطرق السليمة حوالي 200 متر السوق قافلها، تقبلها على نفسك يا حضرة المسؤول تتشال كده وتبقى فرجة لأمة لا إله إلا الله وانت مريض وفي حالة بين الحياة والموت؟ الكلام ده حصل، وانا بقول كلام انا عارف انا بقول ايه. ارجوكم نظرة لسوق الاربعاء والمشهد اللي حضراتكم شفتوه ده، لان الوضع ده ما ينفعش، نظرا لان السوق النموذجي اللي موجود حاليا دلوقتي اصبح مربط لا مؤاخذة للحمير وللتكاتك وللتروسيكلات وللعربيات المخزنة، واصبح مهجور. اما نيجي نربط، اسف في التعبير، حمار، والحمار ده ارمي له اكل ياكل، الحمار محتاج يصرف اللي كله، بيضطر يصرف على نفس البلاط الجميل زي ما حضراتكم شايفين في الصورة، انا مصور كل حاجة. ينفع المشهد ده في السوق النموذجي لمدينة سلسليان اللي النهارده عملناه ومهجور؟ مش قادرين تشغلوه، صرفتوا الأموال العامة دي عليه ليه؟ ما كنتوش صرفتوا بقى ولا عملتوا أي حاجة من الحاجات دي، سيبوها بقى. أرجو من السيد المسؤول، وبناشد النهارده مجدي بيك رئيس مدينة سلسليان التدخل الفوري في الأمر ده، وإذ لم يتم التدخل من معاليكم بنرفع هذا الأمر لمعالي محافظ المنوفية للبت في هذا الأمر. وعايزين البلد تكون عايزين نقول بقى نموذجية زي ما حضراتكم بتقولوا السوق النموذجي، عايزين بلدنا أيضا تكون بنفس المجمل ده أو التعبير ده يطلق عليها. لكن النهارده السوق بالوضع ده وناس بتبقى مريضة عايزة تطلع، نقدر نغيتها نلحقها نسيبها لما تموت عشان حضراتكم مش قادرين تنقلوا السوق. ازاي الكلام ده؟ انا مش عارف. البلد كده؟ لا طبعا، بلدنا فيها قانون وفيها لوائح. ليه ما بتنفذش حضرتك اللوائح والقوانين وعلى الفور تنقل السوق ده رحمة بالمواطنين اللي الراجل بقوا يستنجدوا بأي عربية مش عارفين؟
عربية مش عارفة تدخله ولا إسعاف ولا أي حاجة. الدنيا مقفولة، يتشال على كتفة الناس ويجروا بيه في قلب السوق. كان مشهد وحش جدا، يا رب ما يحكم على حد بيها. أرجوك يا حضرة المسؤول، كلامي ده أنا بتكلم كلام عام، ماليش أي مصالح شخصية ولا يهمني يكون لي أي مصالح شخصية عند حضراتكم. أنا بتكلم في مشكلة عامة تهم كل أهالينا وناسنا. برجاء البت في هذا الأمر، والسوق ده يكون له حل عند حضراتكم، لأن الوضع كده ما بقاش يرضى حد. كلامي ده بالأصول وتقرير بالأصول، ويا ريت نكون ما عدناش مع حضراتكم الأصول. تحياتي لحضراتكم.